الاخوان، اليوم غنشوفوا ال for loops في Python. Donc نبداو دغيا. اول حاجه، شنو هي ال for loop؟ ال for loop كتعني حلقة تكراريه، يعني شي حاجة répétitive، فيها répétition، فيها التكرار، يعني les boucles. نشوفوا الصالحة وكيفاش كتكتب. Donc الصالحة مثال، مثلا بحال بغينا نكتبوا من 1 حتى ل10 ولا من 1 حتى ل100. Donc من 1 حتى ل100، كاين اللي غيجي يبقى يكتب هكا، مثلا print هكا، ويبقى يكتب من هنا حتى من 1 حتى ل100، يعني 100 سطر. وهذا الشيء ماشي logique حيت غتكتب 100 سطر. Donc بال for loop نقدروا نكتبوها في جوج سطور. Donc كيفاش؟ Donc ال for loop هي اللي كدير لنا هاد القضيه. Donc كيفاش كتكتب ال for loop؟ كنكتبو for، هنايا كنديرو واحد ال variable in range، in range جوج النقط. Donc for و in هادو كيتكتبو، هادو ماشي variables، هادو كيتكتبو ضروري. هاد ثلاثة النقط اللي درت هادي كدير فيها variable. Donc variable كما كان، حنا نديرو مثلا x in range. هاد range كتعني واحد بحال قلتي واحد ال compteur كيحسب لينا. Donc كيحسب لينا، كياخد يا اما قيمة يا اما جوج يا اما ثلاثه، هاد جوج النقط. Donc كيفاش هاد range كياخد لنا جوج قيم ولا ثلاثة ولا وحده؟ Tout simplement الا حنا بغينا من 1 حتى ل100، نديرو مثلا غير من 1 حتى ل20 بلا ما نطولو. Donc من 1 حتى ل20، هنايا هاد الخانة اللي قبل الفاصلة كتكتب الرقم، يعني start، يعني الرقم اللي بغيتي تبدا به. حنا بغينا نبداو ب1، donc 1 حتى لاش؟ هنايا حتى ال end، يعني من 1 حتى لاش؟ حنا بغينا من 1 حتى ل20 مثلا. Donc من 1 حتى ل20. Donc ضروري هاد جوج النقاط، كنرجعو للسطر، كنديرو واحد l'espace، واحد l'indentation ضروري باش نعرفو Python بلي حنا راه لداخل ديال هاد ال for. Donc هنايا غنديرو print x. Donc print x for i، هنايا واحد l'espace، print x. Donc هنايا من 1، دابا هاد x راه مخزن فيها الارقام من 1 حتى ل20، وهنايا ما كيوصلش ل20، كيوصل ل19. علاش؟ حيت déjà قلنا بلي في programmation حتى 0 كتعتبر رقم. Donc داكشي علاش كيدير لنا هاد ال défaut ديال ما كيوصلش ل20. Donc الا بغينا من 1 حتى 20، tout simplement نزيدو 1 هنا، حيت من 1 حتى 21 ما كيوصلش ل21، يعني من 1 حتى ل20. Donc الا درنا run، غنشوفو هنايا من 1 حتى ل20. Donc القيمة الثالثة، إلا بغينا نزيدو مثلا هنايا، كتزيد هنايا les steps، يعني بشحال بغيتي يزيد. هنايا راه كيزيد ب1، 1، 2، 3، 4. بغينا مثلا نزيد ب2، donc 1، 3، يبقى يزيد ب2. Donc tout simplement تكتب 2 هنايا. Donc يبقى يزيد ب2، بجوج خطوات. Donc 1، 3، 5، 17، 19. بغيتي 3 غدير 3. بغيتي 5 مثلا، donc حتى هي 1، 6، 11، 16. Donc الرقم اللي بغيتو. Donc ولا يقدر ياخد tout simplement رقم 1 اللي هو مثلا 20. غير هو هنا كما قلنا ما يوصلش ل20. علاش؟ حيت كيبدا من 0. Donc من 0، 0 راه حتى هو كيتعتبر رقم. Donc من 0 حتى ل19، من 0 حتى 19 راه 20 رقم، راه 0 حتى هو كيتحسب، هو 0 هو 1 هو رقم. Donc الا درنا هكا راه من 0 حتى ل19، الا حسبتي هنا غتلقى 20 رقم. هادشي اللي كيعني ما كيوصلش ل20. Donc شوفوا واحد المثال، نديرو مثلا for، نديرو i in range، نديرو من 1 حتى ل10 اللي هي من 1 حتى 11. هنايا نديرو print i، نديرو واحد ال for اخرى نسميوه مثلا for x in range، نديرو تاهي من 1 حتى ل11، نديرو هنايا print x، مثلا print x زائد، ولا نديرو print x fois 2 مثلا. Donc هنا print x fois 2، هادي print i. Donc نديرو هنايا نديرو print، نكتبو مثلا after، نديرو واحد l'espace. هاد print خاوية يعني كتعني غير espace، يعني غينقز لينا سطر. هنا نكتبو before print espace. Donc هنا اش كتعني؟ المهم هاد print هادو بلا ما هادو راه غير كتبناهم باش نشوفو في ال terminal، في ال output، في ال console شنو غيخرج لينا. Donc ها هما المهمين: for i in range. Donc كما قلنا راه i مخزنة فيها الارقام من 1 حتى ل10. قلنا ليه هنايا print غير i، يعني في هاد before غير print لنا غير من 1 حتى ل10. هاد after قلنا ليه for x in range من 1 حتى ل10، حتى هي هنايا print لنا x fois 2، يعني x fois 2. Donc غيدوز على الارقام كاملين ويضربهم ب2. Donc كيفاش؟ غنشوفو. Donc هنايا كنشوفو before عندنا 1، 2، 3 حتى ل10، كما قلنا هي هادي، print لنا غير i. Donc after قلنا لهم هاد الارقام fois 2، donc 2، 4، 6، 8. اش كتعني هادي؟ Donc 1 في 2. هي جوج، جوج في جوج ربعة، تلاتة في جوج ستة، حتى لهكاك حتى ل10 في جوج اللي هي 20. donc كل رقم دار على كل رقم من هنايا من 1 حتى 10، كل رقم بوحدو ضربو في جوج. donc هي هادي. donc هادي هي ال for loop. donc نقدرو نلعبو بهم كيما بغينا. نشوف واحد المثال اخر، نديرو مثلا for y in range، نديرو من 1 حتى 21 اللي هي من 1 حتى 20. نقولو ليه if، نقدرو نديرو if conditions، نقدرو نديرو اي حاجه لداخل، خص غير نحترمو هاد اللعيبه، هاد l'espace. donc if y مثلا كتساوي 10 مثلا، نقولو ليه print، نكتبو ليه hello شي حاجه بحال هكا. المهم else print y. donc اش كتعني هادي؟ donc كيما قلنا y مخزنة فيها الارقام من 1 حتى 20. هنا if y كتساوي 10، يعني الى y وصلت ل10. donc هنا راه y كتبدا من 1 وكتبقى غادية. donc الا وصلت ل10 اش غيدير؟ قلنا ليه الا وصلت ل10 print لنا hello، بلاصة 10 يكتب لنا hello وصافي. else كمل print y، كمل y. donc 1 2 3 حتى ل9 10. donc وصل ل10 كتساوي 10، donc جوج تساوي هنايا print لنا hello. donc وكمل donc حتى ل20. كاين هذا واحد المثال بسيط، مثلا نقدرو نديرو هنايا مثلا break. هاد break اش كتعني؟ هاد break كتعني stop، يعني الا وصلتي ل10 حبس، break يعني وقف. donc الا شاف 10 غيحبس. donc 1 حتى ل9، هنايا شاف 10 حبس مكتبهاش، donc وصل ل10 حبس. كاينه break وكاينه continue. Donc continue، donc اش كتعني continue؟ continue كتعني الا وصل ل10 غينقز عليها، ما غيكتبهاش، donc غينقز على 10 ويكمل. هنا break وصل ل10 حبس، هنا غيوصل ل10 ما يكتبهاش وغيكمل. donc هنايا ما غيكتبش 10 وكمل. donc كان هذا واحد المثال. الا بغيت نقول لكم هو ال for loop راه ماشي غير الارقام، راه نقدروا نستعملوهم حتى في رقم، حتى في كتابه. مثلا نديرو هنايا واحد ال variable نسميو مثلا اي حاجه. donc الا درنا for i in x، هنايا ما نديروش for i in range، for i in x، يعني for لكل i في هاد x، يعني هاد x هو هاد الكتابه. الا درنا هنايا print i اش غيتطبع؟ donc هنايا ما كاينش ارقام، ما كاينش رقم، كل رقم غيطبع بوحدو، هنا كاين الحروف، واخا هكاك غيكتب لينا كل حرف بوحدو. donc كل حرف غيكتبو لنا بوحدو. donc بحال هكا كل حرف اعتبرو élément بوحدو. donc كتب لنا هذا بوحدو، هذا بوحدو، هذا بوحدو. donc هذه هي ال for loop، كتكرر لينا هادشي كل حاجه بوحدها. الا درنا liste مثلا، الا درنا liste نديروها، donc مثلا الا درنا هاد liste ودرنا ال for i in x، يعني لكل i في هاد x في هاد ال liste، لكل élément في هاد ال liste print لنا i. هنايا ما تعتبر لينا هاد كل حرف élément، donc كل كلمه راه élément غيكتبها لنا بوحدها. donc بحال هكا، donc كل كلمه حتبها لنا élément نكتبها. donc هذا غير مثال باش نقول لكم باللي راه ال for loop ما كنستعملوهاش غير مع الارقام، راه حتى مع الكتابه، مع les strings. donc كان هذا واحد الفيديو بسيط، ال for loop فيهم بزاف ما يتقال. المهم هادو هما les bases، تلاقاو في الفيديو الجاي، تهلاو.